صلاتي صليت بالجو الروحاني بخورك شميت وعطرت الجسد الفاني بخورك شميت وعطرت الجسد الفاني ربي النور عطاني يا حنان يا هداني ربي النور عطاني يا حنان يا هداني. باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد. لأنه بيذكرنا ببدايات إيماننا القديس حنانيا يلي استقبل القديس بولس وعن طريقه القديس بولس صار مسيحي بالمعمودية. ببداية الذبيحة نطلب من الرب إنه يشفي قلوبنا، يشفي عمى بصائرنا مثل ما شفى عمى بصيرة بولس على يد حنانيا، ويغفر لنا خطايانا. عشان هيك خلونا نذكر خطايانا ونندم عليها. رح نعبر عن توبتنا بترنيمة ورح نذكر معموديتنا من خلال النضح بالماء. ارحمني ارحمني مثل عظيم رحمتك يا حمل الله وابن الآب يا حامل خطايا العالم ارحمنا. إنك أرسلت بواسطة ابنك القائم من بين الأموات عبدك حنانيا إلى شاول من طرسوس ليستعيد البصر ويمتلئ من الروح القدس ويعتمد. فاجعل بشفاعة القديس حنانيا الأمم جميعا تتنور وتعتمد من أجل مغفرة الخطايا وتنال موهبة الروح القدس. وبينما أنا سائر وقد اقتربت من دمشق إذا نور باهر من السماء قد سطع حولي عند الظهر، فسقطت إلى الأرض وسمعت صوتا يقول لي: شاول شاول لماذا تضطهدني؟ فقلت: من أنت يا رب؟ قال لي: أنا يسوع الناصري الذي أنت تضطهده. ورأى رفاق النور ولكنهم لم يسمعوا صوت من خاطبني. فأجبت: يا رب ماذا أعمل؟ قال لي: قم فاذهب إلى دمشق تخبر فيها بجميع ما فرض عليك أن تعمل. على أني صرت لا أبصر لشدة ذلك النور الباهر، فاقتادني رفقائي باليد حتى وصلت إلى دمشق. وكان فيها رجل يدعى حنانيا تقي محافظ على الشريعة يشهد له جميع اليهود المقيمين هناك. فأتاني ووقف بجانبي وقال لي: يا أخي شاول أبصر. وفي تلك الساعة رفعت طرفي إليه فقال: إن إله آبائنا قد أعدك لنفسه لتعرف مشيئته وترى البار وتسمع صوته بنفسه، فإنك ستكون شاهدا له أمام جميع الناس بما رأيت وسمعت، فما لك تتردد بعد ذلك؟ قم فاعتمد وتطهر من خطاياك داعيا باسمه. كلام الرب. قلت: قطعت مع من استطعت عهدا وأقسمت لداود عبدي: سوف أؤيد ذريتك سرمدا وأقيم عرشك جيلا فجيلا. فصل من بشارة القديس لوقا الإنجيلي البشير. قال يسوع للجموع كلهم: إن أراد أحد أن يأتي ورائي فلينكر نفسه ويحمل صليبه كل يوم ويتبعني. فمن أراد أن يخلص نفسه يهلكها، ومن يهلك نفسه من أجلي فهذا يخلصها. لأن ماذا ينفع الإنسان لو ربح العالم كله وأهلك نفسه أو خسره؟ لأن من استحى بي وبكلامي فبهذا يستحي ابن الإنسان متى جاء بمجده ومجد الآب والملائكة القديسين. كلام الرب. وأهلا وسهلا فيكم
في هالاحتفال الغالي على قلبنا. ما في خبرة إيمانية بالحياة المسيحية ما لا جذور. المسيحية هي نعمة ربنا أراد أنه يعطيها لكل إنسان عن طريق أخوته البشر. الكنيسة يلي هي جماعة المؤمنين هي المكان الطبيعي يلي الإيمان المسيحي بيتجذر فيها وبينمو. ما في حدا ممكن يكون مسيحي لحاله. المسيحي دائما متجذر في خبرة الكنيسة، وخبرة الكنيسة تعني الإيمان يلي توارثناه من أجيال، من 2000 سنة، عن طريق أشخاص مخلصين وأمناء للرب، شهدوا للرب بحياتهم بسلوكهم وأعطونا النعمة. إذا نحن موجودين اليوم هون لأنه قبلنا نعمة المعمودية، قبلنا أسرار الكنيسة، قبلنا كلمة الرب الكتاب المقدس يلي الكنيسة بتعطينا إياه. القديس حنانيا هو خلينا نقول أيقونة ونموذج. حنانيا المذكور في سفر أعمال الرسل مثل ما بنعرف، واللي كان بيسكن بهالمكان هاد، كان عنده الشجاعة انه يقبل شاول بولس. كان عنده الشجاعة انه يقبل شخص كان عم يضطهد الكنيسة، يفتح له قلبه، يوثق فيه. لا بل بالأحرى حنانيا قبل ما يوثق ببولس كان عم يوثق بنعمة الله القادرة انه تغير الخاطئ وتبرره وتجعل منه قديس. لو حنانيا ما كان عنده هالإصغاء للرب، الطاعة للرب، لما كان عمل هالخطوة الشجاعة وقبل في الجماعة المسيحية الأولى شخص مضطهد للكنيسة مثل بولس. ونشكر الله انه حنانيا كان عنده هالشجاعة، لانه لو كنا خسرنا القديس بولس بالمسيحية اكيد كنا خسرنا نصف العهد الجديد وكثير من القداسة. فتخيلوا قديش مخطط ربنا كبير بيبدأ باشياء صغيرة. لو بهديك الليلة يلي حنانيا سمع فيها صوت الرب يلي عم بيقول له قوم وروح لبيت يهوذا وحط ايدك على شاول وصلي له وعمده، لو ما قبل حنانيا بهديك الليلة هالكلمة هاي، يمكن تاريخ الكنيسة كان له مجرى تاني. كل مرة نحن نحتفل بالذبيحة الإلهية كلمة الرب تعلن مثل ما سمعنا. كل قداس يتضمن ويتمحور حول كلمة الرب. هل عنا الشجاعة انه نحن كمان بعد ما نسمع كلمة الرب ناخذ خطوات بحياتنا المسيحية جريئة؟ احيانا كثير منخاف من الاخر، من المختلف، ومنسكر بوابنا، منسكر قلوبنا تجاه الاشخاص يلي بيظهروا لنا وكأنه ما في منهم امل، بينما نعمة الرب دائما بتقول انه ما في انسان لازم نفقد منه الامل. هاي الاسئله يلي القديس حنانيا بيطرحها علينا اليوم من خلال سلوكه. وانا متاكد تقريبا خلينا نقول انه حنانيا ما كان بس عم يتحمل اضطهادات من خارج الكنيسه. اكيد في اشخاص داخل الجماعه الكنسيه الاولى كان في عندهم كمان تخوف من هالشخص الجديد يلي هو بولس.
كان في عندهم تردد، يمكن ما وافقوا لحنانيا بهالقرار هذا، يمكن عارضوه، سببوا له ازعاج. مع ذلك حنانيا كمل بهالطريق اللي هو طريق القبول الآخر. ونعرف من التقليد انه حنانيا مات شهيد، هو اول اسقف على دمشق، مات شهيد، رجم على ابواب دمشق. فاذا حياته الرسوليه يلي بديت بتقبل بولس، تقبل كلمه ربنا، توجت بشهادته على ابواب دمشق، شهاده الدم. سمعنا الانجيل يلي يسوع بيدعونا فيه انه نضحي بحياتنا من اجل يسوع، مثل ما حنانيا كان قادر بنعمة الرب انه يشهد للمسيح ويضحي في حياته في سبيل كلمته. نصلي اليوم مثل ما نصلي بشكل متكرر اسبوعيا بهالكنيسة الصغيرة من اجل السلام في بلدنا الحبيب سوريا. نصلي اليوم بشفاعة القديس حنانيا، هو يلي عاش بهالمدينة، أحب هالمدينة وخدم هالمدينة واستشهد فيها وشهد للمسيح، لحتى اليوم يشفع لنا هو بالسماء، لحتى نكون مسيحيين حقيقيين في وسط المصاعب والصعوبات، في وسط الآلام، في وسط الحرب. إذا كان السلام رح ينتشر ويعم في بلدنا وفي العالم، لازم أول شيء ينتشر ويعم في قلوبنا وفي عائلاتنا وفي كنائسنا، ومن خلال عائلاتنا وقلوبنا وكنائسنا لازم نحن نكون زرع السلام الجديد بهالبلد هذا. يا رب نشكرك من أجل عطية القديس حنانيا، من أجل شهادة حياته. نطلب منك يا رب بشفاعته، بشفاعة القديس بولس، انه تحمي بلدنا، تحمي المدينة من كل شر، وتعطينا يا رب انه نكون شجعان في قبول كلمتك والشهادة لك حتى الموت. من اجلنا نحن الذين نقيم اليوم عيد القديس حنانيا فرحين أن نجتمع حول عرش الله في جوار القديسين إلى الرب نطلب. استجب يا رب، استجب يا رب، استجب يا رب. هذا القربان صنع أيدينا، فاجعله زادا للسائلين. هذا القربان صنع أيدينا، فاجعله زادا للسائلين. تقبل أيها الآب العطوف قرابيننا وابتهالاتنا المتواضعة، وبشفاعة القديسين بولس وحنانيا امنح عبادك المضطهدين من أجل الإيمان فرح المشاركة في ذبيحة ابنك، واليقين بأن أسماءهم مكتوبة في السماء بالمسيح ربنا. فإن الدم الذي سفكه القديس حنانيا الشهيد إكراما لاسمك واقتداء بالمسيح لا يعلي شأن أعمالك العجيبة.
الذي يبذل من أجلكم. خذوا فاشربوا منها كلكم، هذه هي كأس دمي، دم العهد الجديد الأبدي الذي يراق عنكم وعن الكثيرين لمغفرة الخطايا. اصنعوا هذا لذكري. نقدم لك شاكرين هذه الذبيحة الحية المقدسة. وأيضا لنذكر فيه جميع القديسين الشهداء من أجل المسيح في الكنيسة الأولى. آمين. ليكن سلام الرب معكم دائما. بمحبة المسيح تبادلوا السلام.